شلون الشباب؟ بفيديو اليوم كالعادة فيديوهات تيك توك. هالايام ما في محتوى غير التيك توك، ما بيطلع ببالي شي غيرهم. فخلينا نبلش. مرحبا، كيفكم يا جماعة؟ معاكم عمر ورجعت لكم اليوم بفيديو اروع من اللي قبله. كالعادة قبل ما نبلش بهذا الفيديو لا تنسى تحط like، تشترك بالقناة، وشير الفيديو لجميع المنصات، عندك فيسبوك، واتساب، انستغرام، لجدك، لستك، لعمامك، لعماتك، خالاتك، لجيرانك، المهم شير الفيديو. صلوا لنا على النبي وخلينا نبلش. يا الله خالص اليوم كثير شوب. طبعا اكيد رح يكون شوب، ما انا حارق عمان علشانك. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عصلنا يا سلام. يعني ايش احكي معه لهاد؟ شو عم تدرس؟ عم بدرس كيف اوصل لقلبك. لا معاكي حياتي بتبقى. لا اخوي انت عادي وصلان، يعني ما في بينك وبين البنت سنتيين، يعني عادي وصلان، يعني انت والبنت نفس الطول، يعني ما في داعي تدرس لحتى توصل لقلبها، خلص وصلان انت والبنت ك 150 ب 150 او لا 152. يا اخي بتحس من ريحة الفيديو طالعة ريحة صنة. اليوم رفقاتي جايين لعندي، وإيش بطلب منك بتدخلي بتضيفيهم، هي قدام ابنك عم بحكي معك، إذا بطلب شيء وما بتدخليه يا ويلك، وأنت بتعرفي هذا الحكي. كفو أبو عنتر كفو، خليك هيك رجال ودايس عليهم، ما تخليها تتفلحص، خلي كلمتك كلمة من البيت. ما بعرف ايش قصة الفيديو، خلينا نكمل. أنا ماني مجبورة، أنا مجبورة أخدم عليك وبس، أنا ماني مجبورة كل نهار والتاني يجوا رفقاتك. يعني طبعا ما هي مجبورة المرة تخدمك لها كلها رفقاتك، ايش في؟ جاي خدامة لعندك؟ إذا أنت مرة بقول لك ساوي شيء وفوتي ضيفي ولا تفوتي تضيفي. ايوه كفو ابو عنتر، لا تسكت، خليك هيك، خليك قد كلمتك. إيه ما راح أفوت. ايوه انت كمان لا تسمع كلمة، خلاص ما بدك لا تعملي الشيء اللي ما بدك اياه، خليكي هيك كمان انت كمان. انا معاهم معاهم عليهم عليهم. هداك الوقت انت وقف يوب، تحملني بس دقيقة، ما عندي حق تتحملني بس دقيقة. تفضل. بدكم تضلوا عم تتقاتلوا الوقت، ما بدنا نعود نصير نحن مشردين في الشوارع لسه كل نهار والتاني حلفان ومدري ايش. يعني اذا بدك تضل عم تساوي سهرات الوقت ما ينخرب بيتنا قل لي. بعدين الرجولة في حياتي ما كانت في الحلفان والطلاق، الرجولة هي الأخلاق. غرغرة المخطبة انفي، ما الفيديو فيه حكمة بس يعني ما بعرف ايش هي، خلاص انتو دوروا عليها بتلاقوها. الجماعة بصوروا لكم فيديو، انتو عليكم تلاقوا الحكمة، هاي شغلتكم يعني، شغلتهم يصوروا هن. هدول النجمات اللي فوق مبينين عليكي؟ ما في غيرهم، واحد اثنين. مبدئيا انا اعلن انه لست من حلب، انا من انا من هاي، المهم انا من حلب، بس في نجوم الدنيا الصبح يعني ولا انتم بتشوفوهم هيك بس لحالكم؟ مشتري خروف مكتف. هلا بس نرجع على البيت حشيني بالفرن. والله طيبة. هي قالت لك خروف مكتف، ما وجحش معبى بنطلون. والله يا عمو مع احترامك الي بعتذر على هالكلمة، بس يعني تقال على القلب. سووا مقلب الحمل، الروتين الصباحي، الروتين المسائي، عادي ما بنزعل والله بنشاهدكم يعني، بس مو هيك يعني، ما ضل حدا الا ما ضحك علينا. ام يوسف وابو يوسف طلعوا ارحم يا زلمة. اليوم فقت مفلوج من رعتي، شفت اسد بمنامي ذبحني ذبحني. لو كنت انا معك بالمنام لكنت كمشته من شواربه، عملت له هيك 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 زبطيته هيك. هدي حناش. لا بدك تهدي انت وهي، زودت العيار كانه ما ايش يعني، ايش المغزى من الفيديو؟ ما فهمت انا يعني، فهموني ايش المغزى؟ تكمشه من شواربه تعمل له هيك هيك هيك. والله ما بعرف، خلينا نشوف فيديو ثاني. الفيديو لازم يطلع كثير حلو. يلا جاهزة؟ جاهزة يلا. 5 4 3 2 1 اكشن. انا شاطرة بالرياضيات، صاروا 15. عم نمثل، نحن عم نصور، ما لنا بدرس الرياضيات. انا مالي من حلب، ها لا حدا ينزل يكتب لي هدول جماعتك وهدول من عندكم وما بعرف ايش. لا انا خالص اعلنت انه هذا يعني والله فهمونا مغزى الفيديو. طيب مشان اذا بضحك يعني مشان نضحك، بس نحن ما عم نفهم شيء من الفيديو، يا اما بس انا ما عم بفهم، ما بعرف والله. ساعة وتوصل طيارة الوقت الصيني لفوق مشان تطير لعنده. لا روحي، انا اذا ما اخذوا بيتنا معي ما بروح. انا بعدي عن روحها كلها اذا ما اخذوا بيتنا. بيتنا؟ ايه. لعنده. ايه. مو كانوا بده يقطعوا النت، ايش صار معهم؟ اساس 8 اكتوبر 10 اكتوبر ما بعرف يعني، خلص اقطعوا، انا موافق، ببصم لكم العشرة، مع انه انا كنت ماني موافق يعني، خلص وافقت، روحوا اقطعوا النت. خلينا نشوف التعليقات، اشوف ايش رايهم بهيك محتوى. هدول نازلين جديد، يا ربي الله يكون معنا. والله وصايرين معجبينك عم يلتموا حواليكي بالشارع كمان. والله عم بشوب كتير، عم بركب لي مروحة بالشارع وراي. ايش دخل بالمعجبين بالشوب بالمروحة؟ احلام العصر يعني. الحكي اللي حكيتيه ما له دخل بالسؤال. خلص خيو استمروا ولا تردوا على التعليقات السلبية، حتى علي لا تردوا. اليوم بدنا نروح مشان نتبرع لشركة العسل بنقطة دم. لا يا روحي، بكرة العسل بنفقد. يعني ما نخلطه؟ لا أنا ما بعطي. ماشي تمام مثل ما بدك. دقيقة خليني افهم الفيديو. تروح تتبرع لشركة العسل بنقطة دم. يا سعدان، انه على اساس دمك عسل وهيك. اخوي طلع اللي فينا مكفينا، يعني بروح على الشغل من الصبح للمساء، يعني اللي فينا مكفينا. خلص مثل ما قلت لكم، روحوا اعملوا محتوى عائلي هيك، مقلبوا بعض، اضحكوا علينا، معلش رضيانين، بس بلا هيك فيديوهات، يعني العالم صارت تضحك علينا. ايش بك؟ روح ادق للاسعاف، ادق للدكتور، اعطيك حبايه، اعطيك اجري. مين مات؟ يعني اسعاف تمام، الدكتور تمام، اجرك ايش دخل بالموضوع؟ ولا انه على اساس نكته وهيك يعني؟ جوز بعد الرفض صارت موافقة، شنو شعورك؟ لازم تقاتل، إذا بتحب حدا قاتل عشانه، لا تخسر ولا تسمع لحكي العالم. الله حيو. ايه مزبوط، بضل وراه بتنهان كرامته وبنزال قدام العالم، ايه واخر شيء لحتى يحصل على الحب. ايش هالحب هاد؟ التيك توك يا جماعة، التيك توك بكل شيء مختلفين، بالحب، بالنكت، بكل شيء. تعمل حرب مشانها؟ بشعل حرب لعيوني. اضرب. لا انت قصدك بنزل كرمالها. كلياتنا شفنا قصة الحب اللي صارت بينك وبينها، تقلعك من البس، رفضتك قدام العالم، ما في شيء الا ما عملته، واخر شيء بتشعل حرب لعيونها ما بعرف لمين. بعدين مين هذا الصناد اللي جايبه معك؟ لا طلعوا لي على حركة الايد، يعني متعوب عليها كثير، انه على اساس عم بيعمل هيك انه للمضغوطين اللي عم بيحكي عليهم، ما بعرف يا زلمة، ما انت الا هو، اثنيناتكم اصلا من بعض. المهم يا جماعة لهون بيكون وصلنا نهاية الفيديو، اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وبس، يلا سلام. Go.